زول ضمقران في الاوان نصف يسوان كون ويكون متمارا يدي توالينا ندامت لام سريد سياقي سفلا قنارو من زون نوفمبر ذي ثيزي وزو ذي ثمورث اللقبايا مرحبا يسوان غار تمليلي ثاقي لي كلاسيكو تمليلي ثقار لاجياس كاذ المولو ديال الجزائر الكلاسيكو غير سنة تربع اس يواساقي اس 24 ذي ثيلغوغان تمورتنا الجزائر حريشة مزوارو تمليليين التوغالين توالي مدنارو من زون نوفمبر ذي ثيزي وزو يتشورا ميذن فميقن فل دي زمون نجار جاري مفارجن تربات لاجياس كلا عروشي دي صوبان دي مارات ودرين تمورت اللقبايل تمدينيني مقردن دي الجزائر تمناذري وكذا عيونن تربات لاجياس كا سوف لقوانارو من زون نوفمبر يتيزي وزو لاجياس كا المولوديا ولا شهر ولاش تيتون لاقاري لاجياس كا يبازيوان يقارز بدم التاليم يقرز يمازيغان البندرولينا يشبح مليح مليح اي كويت فرجن تربع لا جيسكا تيتا يقول لك قاري الفيذن تربع لا جيسكا كمال يسلي ارتما تيفوس ارتما تيفوس تدب خي 30 دقائق زمت ذاقي 30 كنت 3 لي سكوند داك ديما ولا شي لا جيسكا ولا شي المولو ديال الجزائر كمال يسلا دي خمتي تيقول لك قال تما تظلمات وعساس شباك نتابع المولوديات جميلي تما تيفوس نتابع لا جياسكا اي ما هات السنازه شباك الدم خاقي كمال يسلي غادي يخدم الدم خاقي غادي 18 متر يقرب يسويها بزوالو يسويها بزوالو فين نتابع لا جياسكا يسويها بزوالو يقرز على ريال يقرز على ريال ينهزو شباك ذاك يسوف لك وانارو من زون نوفمبر دي تيزي وزو يطرق وانارو من زون نوفمبر يسويها مزوارو الفايدة تربعة لاجياسكا يسويها مزوارو الفايدة تربعة لاجياسكا يقرز يشبح الدم خاقيني دي يقول لك قارا بوم لقيو شباك يسويها مزوارو الفايدة تربعة لاجياسكا صورة على ريال او لا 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 يسويها مزوارو الفايدة تربعة لاجياسكا يطرق وانارو من زون نوفمبر دي تيزي وزو انواوي كيدي مازيغان زوالم تمكي كنهزو شباك سيدا من تربعة لاجياسكا يسويها مزوارو الفايدة تربعة لاجياسكا دقيقة دي 30 دي تمليليت يسويها مزوارو صغار على ريال يطرق وانارو من زون نوفمبر دي تيزي وزو يسويها مزوارو الفايدة تربعة لاجياسكا زاد تربعة المولود ديال الجزائر لا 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 تورا كانت الدنيا وقبل كان دمخني الدنيا تمنى ذاك الني شباك هذه نهازو كمال يسلي ادي يخدم الدمخي شبحاني وكنا ذي ساعات دي يسوي تربعتي المزيين القبايل ذا شنيقلان دقيقه دي 30 ذاك يزوف لاكوانارو من زون نوفمبر دي تيزي وزو يبدلوا قمضيه ذي يسوي غامزوارو الفايده تربعتي المزيين القبايل زاد تربعتي المولود ديال الجزائر صغور علي ريال الابحاث دي ديولين اللي غشمات زعما الدنيا حسه ذاك انت تربعت لاجياسكا عاد ساعات دي يسوي دي تكوني تسنيا ذا شني ديلان يسوي غير ولا شي لاجياسكا لا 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 تابع لاجياسكا بدا التورا راكني واثا يجالس بن شريفه يفكد دبخي نسيوم غير داكيني غير بزيوان بن شريفه يا غالد مازال دابا خلي يسوي سيدي غير لا يسوي سيدي غير البينالتي اي فرين تملي لي في تكرتي ثورات يا عيبود تكرتي ثورات يا عيبود اي عيبود تكرتي ثورات ولا عيب سلاق لا عيبود داخل 18 متر موسى تاقولني تساقيني هاي بودي بوين ذكرتي الثورات يحسبون فرين تمليليت يعرض وكنا في الصالة كان يبغي لي الحل ولا ذاك نايبودو يغلي طارا عن فرين التمليليت مي موسى وميوران تربعة المولودية انفرجن تاع لاجياسكا ولا دي مغارن صمزي العمر كل انفرجن تاع لاجياسكا دملن تربعة المولود ديال الجزائر كي سوف لاكوانارو من زون نوفمبر يتيزيو زمات ديال يسوي تاع لاجياسكا بزيوان يكشمت بزيوان هادي سفيدي سيتان طومار يقرز بزيوان ديال تيتان طومار ثما تظلماتو اساس شباك جميلي فيدان تربعة لاجياسكا بزيوان تيتان طومار فيدان تربعة لاجياسكا ميوان تاع لاجياسكا لا قدالين دقيقة 45 تعيشي تنقاروت
بلاش كان فريق 8 لتر ديالو يوتنا 6 دقائق ما طاسيمو يروح على الوقت ما راه حريشه كام زوارو ولا دغا مثلا لا جي اس كيسوي ويسين الوقت ثاني يعني كارزن مليح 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 يولد عليه ريال الطاسيم يورا تاع لا جي اس كا يقرا جياسكا يسوي ويسيل لا جياسكا صغر بن شريفه يسوي ويسيل لا جياسكا يقرز يسوي ويسيل لا جياسكا صغر بن شريفه انواوي كيدي مازيغان لا جياسكا يسوي لا جياسكا صور بن شريفه يطرقوا عندهم من زون نوفمبر يديزيوزو يتوارد الدم خايك يسيدو قارو يسيدك بن شريف وذم شباك يلم يسوي لا جياسكا دقيقه هذا قرد كاع على شمس زوارو كمال يسلا ذي حد حونو في اللي كانوا يقول الدم خايك يسيدو قاروي بن شريفه يسترزق شباك يستنهز شباك يسترزق عندهم من زون نوفمبر يديزيوزو لا شفاري مورال الجميلي دي سارح الدم خايكيني او لا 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 يقرز يسوي سيدي لا جياسكا يسوي سيدي لا جياسكا يقرز وين دي لارون ذاكيا سوف لا كانوا من زون نوفمبر دي تيزي وزو لا جياسكا سين قسويا المولود ديال الجزائر ولاش لا جياسكا تاكل جياسكا نحمل تاكل تربعتي نحمل ذويكي القبايل ذويكي مازيغان ذويكي ميوران تبعت لا جياسكا ذويكي سلاغ ما ينعس دينا جداد حد عنو فلاك تاكل تبع لا جياسكا علي ماذا تعني يسوي سيدي الوقت ضاعان لا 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 مازال فكاع الفرحينو سويا كي ويسين تبع لا جياسكا ماس سعيد يصفر تاكاراك وحريشه مزوارو ذاك يسوف لا كانوا من زون نوفمبر دي تيزي وزو سربح تبع لا جياسكا السن يسوي نارولاش يسوي دي بوعي سيدي دقيقه 30 وحريشه مزوارو يسوي دي بن شريفه دقيقه 45 وحريشه كام زوين دقيقه ثاني قاروت وحريشه مزوارو قضع السن تمليليث الى قضع السن وذا ربح تمليليث كذا نوني سوين ديالنا كي كادوم يورا راكينا جمال بالعامر وغايو تيثا يقصح نتاع الدار يفوف كاع يفوس يفعل الدم خاي صغور يحيى شريف الدم خاين يحيى شريف تيثا قصيح نسلوين 25 متر يفعل Il a tenté, il a osé. انفرج انت على جاسكا شبح مليح اي اشحال شبحيت تصوراي اشحال شبحيت تصوراي اشحال شبحاني مفرج انت ربعت الله جاسكا لدغا يدير راني ثيغري و نياد نتمني اذا كان يتعطي لا تصطس ونار نتيزيو الزماينوث 55 بيو ديتا البينالتي لا جياسكا نهايه وذمر مكاوي لد ميواثن اساسو الشباك وميورار مكاوي اساسو الشباك جميلي مكاوي بزاف يقموس الدب خينس يلحق فلاس او ميم مومون جيون الوقت نتسالو اساسو الشباك جميلي ميواثن غلي نسين 8 سلامات بزاف مردا ماشي كيف مصاد سياقي دفخ مكاوي هذه تصار صدت وصد دي سويس 30 لا جياسكا اي كي هو الحال معليش تيتو لقاي تبعت المولوديه دي تورثو نبيل مزاري ذا فرفر نبيل مزاري تفد الدبخاقين ذا زافوق الدبخاقين سيت أربعة المولود ديال الجزائر حنا ربي مزاري تفد بخايا مكي كفرفر سكينوان يطفيتي دي السفايت أربعتي تنتمر تواخذ مات هاتي دارت أربعة لا جيسكا زمال خداعي كارز علي ريال علي ريال زمال خداعي لا جيسكا اي بزاف علي ريال افك الدبخين كاكني واتا الحال زمال خداعي فهذا نتاع المولود ديال تما يفوز تما زمال يتفازو في هذا بخايا يسوينا خطيف فغر برا او لا لا وذم كيف هو الحال ولاش تيثان البينالتي لا جياسكا سوف لا كوانيرو من زون نوفمبر دي تيزي وزو
تيثان البينالتي مكاوي سلفتية تروحي تقولي تاكا بكي الشم مكاوي يتواسغ ليه تيثان البينالتي لا جياسكا تيثان البينالتي الفيدان تربات لا جياسكا دقيقة 80 10 دقائق تلقوها تيثان البينالتي لا جياسكا اي تيثان البينالتي الفيدان تربات لا جياسكا سفلا كواندارو من زون نوفمبر يتيزوز انيواتي خدمان انيوا خمن تيثاقين البينالتي زاتو اساسو شباك جميلي دالي ريال ناض بوسي ويسن دقيقة 81 فوكت هذا بوسي اللي خدم تيثان البينالتي الفايدة نتاع ربعة لا جياسكا بوسي مقل الزاتينيك توالي ذيولو في قنفارج نتاع لا جياسكا فاسينيك خدميت اكني هذا الحال وساعد ديت لدغا بوسي خدم تيثان البينالتي نتمنى ديالو يسوي سلاتي الفايدة نتاع لا جياسكا دقيقة 82 في 4 سكوند بوسي وصلتي لا جياسكا يسوي ثلاثة إلى جياسكا ذاك يسفل كوانيرو من زون نوفمبر ديتيزي وزو يطلق كوانيرو من زون نوفمبر فرح القبايل تزهت مورت القبايل حناشي أي جودي بوسي القبايل ينفرج انت ربعت لا جياسكا تسعد يسوي ثلاثة يزهق وراد وحشايشي ربعت لا جياسكا ينازو شباك انت ربعت المولودية يديك ثلاثة ذاك يسفل كوانيرو من زون نوفمبر ديتيزي وزو ذو السنة جنبوجات ذو السنة غلي انتربعت لا جياسكا ذو السنة عزيز انتربعت لا جياسكا سيسا لا جياسكا تاكي تربعت لا جياسكا ذويك القبايل اكي نحمل تربعت لا جياسكا اكي نحمل اي جودي اكي نحمل حناشي اكي نحمل ميوراران اكي نحمل فرج تربعت لا جياسكا تقرص تربعت لا جياسكا يسوي ثلاثة الزات تربعت المولود ديال الجزائر كواتسويس 24 تلوان تمرت للجزائر لي كلاسيكو تربعت المولود ديال الجزائر تقلال الزداكيني خفافضت تربعت لا جياسكا سلاتي زويدار ولاش تربعت المولود ديال الجزائر تورا يزي العقل يسوى الزرارة ماضي ذا شو تخدم الزات الجهد كيما قولن سيتا ما كوراغن سيتا ما كيزمون الجرجر يبوسي واحد سارتا ما تظلمات يبوسي عدا ما تظلمات يبوسي ذا زلدا خورس يبوسي يفكاثي دار مكاوي هذه دي سوف هذا 18 متر مكاوي يقرز دم خيبات على جيسكو يسقيت ودمار وذم اي يروح يسوي وصل 4 يروح يسوي وصل 4 تربعت لا جياسكا يروح يسوي وصل 4 تربعت لا جياسكا اللي زبد يزورا يكتورا تربعت المولود ديال الجزائر دار فارتي تنسلمي ثلاث خطية هاديو علي تربعت لا جياسكا يقرز الفولاري الشبحن صور تربعت لا جياسكا عواج اش يخدم عواج ناض ماروسيان وزري على دبخين نسيف كثر ثما تظلمات دايلا بن شريفه يدي سعد داني سويسين تاع لا جياسكا بن شريفه القاسيس تقاوي يقرز صدقاوي موتور تربعت لا جياسكا افكاتي دارو ميورار اني وثورة دبخايني ثوري صدقاوي يقرز يعدى او لا لا يقرز دبخاي فاتت على جياسكا عواج ثما تيفوس عواج اش يخدم افكاتي دوم يورا رماش يوغال دار دفيه لا لي تربعت لا جياسكا كتسورا روم يورار رماش على عواج الدبخه ديوغال دي ميل فادان تربعت لا جياسكا سحر مسن الدبخي تربعت المولود ديال الجزائر تربعت لا جياسكا سحر مسن الدبخي تربعت المولود ديال الجزائر الدبخه تاع المولود ديال وذمر وذم يزقيت وذمر وذم تيتا هون لا قاري تربعت لا جياسكا وذكرتي وثوراتي بوكاش ثيثو لا قاري تربعت لا جياسكا ذكرتي وثوراتي بوكاش مية عرضة دي الصالة فرين تمليليتي وكناسي في تيثان البينالتي ذكرتي وثوراتي بوكاش تمليلي تدست فرز داكي سوفلا كوانيرو من زون نوفمبر يتيزي وزو بلاش تربعت لا جياسكا تحرز ربحا كينيا
لكن يبغي الحال أذمر وذم حشود مزاريس من عد تربعة لاجياسكا خطاس مازال 30 لو سكوند مازال 30 لو سكوند لاجياسكا تسورر ينفرج تربعة لاجياسكا فرحان ايت جودي ذا سلامة يفاز تربعة لاجياسكا يقرز ايت جودي لا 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 وناقية دستفرز ذاك سوف لاكوانيرو من زون نوفمبر دي تيزي وزو الفرح مقرن سيتاما القبايل الفرح مقرن سيتاما تربعة لاجياس كيكس خفضن اكس قلالزن اكس قلالزن تربعة المولود ديال الجزائر ثلاثة يسويين غير ولاش تربعة لاجياسكا يسوى مزوارو يتسوى لي ميدنا الصغور اميول على ريال دقيقة 30 كحريش مزوارو سينا كين يسوي ويسيني تربعة لاجياسكا صغور بن شريفة ذي دقيقة 45 تنقر كحريش مزوارو يسوي ويسلة تربعة لاجياسكا يسدي دقيقة 80 ناقص 35 كحريش ويسين 82 مع ناس 37 كحريش ويسين سيدان البينالتي كسادا ايبوسي ذايني كارزن مليح تربعة لاجياسكا حفظة ساكيني تربعة المولود ديال الجزائر دابا خدا كيسوف لابوانيرو من زون نوفمبر دي تيزي وزو تسميكتها كان ذاك فرينت مليت مسايدي كيسني تاع البينالتي لاجياسكا كحريشنا مزوارو كيس كوانيرو من زون نوفمبر تيزي وزو تمورت القبايل اللي هو الحال لوين تربعة لاجياسكا كتمورت القبايل احشيشي ورا الزهان مفارجين ميولان تاع لاجياسكا كواساكيا ويسين تفسو 22 دي مارس 2014 امدا كل نردوان سالمي سياكس كوانيرو من زون نوفمبر تيزي وزو قراون تنمرت نون قران تيمي تفرم تيمي اللي تاكي شبحان سوات تصن تربعة لاجياسكا دي سمكتان زيك دي سمكتان تربعة لاجياسكا يجهدن يربحنا تصن تربع تنمرت نوصل الفرحه كي مقرن تمورت القبايل لاجياسكا دي مفارجني نس نتفسو تسيني سوينا ولا تيتا سوينا ولاش زات المولود ديال كنا ارتم ليلي ما يبغى ربي ديما صلفوا روح نتربعة لاجياسكا فيفا جياسكا ارتم ليلي